اوكي عسلامة ومرحبا بكم في حلقة جديدة. كما تعرفوا دونك لفة دو 2019 داخلين على 2020 et donc les ingénieurs informatiques ou bien les étudiants qui راهم يتسالوا السوق شغل شنو معناتها يستنى شنو لي لونغاج اللي ان شاء الله باش يكونوا مطلوبين برشا في 2020. دونك سي تري انتريسون زاد باش الواحد يشوف ويتبع المرحله شنو طالب شنو لي بروجي تاع اكثر لي لونغاج معناتها يميغريو ليهم. دونك وهذا باش يكون ان شاء الله الموضوع نتاع حلقه اليوم. لوبجيكتيف نتاعنا ان شاء الله باش نشوفوا اهم خلينا نقولوا احسن 5 لغات برمجيه 5 لغات بروغراماسيون ان شاء الله باش يكونوا مطلوبين على الاخر في 2020. دونك باش نشاركوكم 5 لغات برمجيه مش معناتها بالضروري لازم 5 ما تلزم لا ميم اذا حتى بتاتر خدمت على واحده بركه ما تلزمكم من الفوق بتاتر سي بون معناتها سي با اوبليغاتوار انك تفوكس على 5 لونغاج وتحاول كل واحده توشي منها. ميم بتاتر تخدم على واحده وبيان زوز تفوكس عليها بالباهي سي بون. اوكي هذا ان شاء الله نشوفوا حلقه اليوم. دونك اون باراليل مادام نحن داخلين فاصل انت عليك كالعاده جاي من الفيديو بارطاجي مع اصحابك وما تنساش سبسكرايب وتكتيف النوتيف باش تجيك الحلقه القادمه. اوكي اضغط على زر الاشتراك في القناة وما تنساش الناقوس باش ما تفوتك حتى حلقة. مرحبا بكم. اوكي نبداو باللونكاج الاولى اللي هي جافا سكريبت. جافا سكريبت هي من اقوى لونغاج البروغراماسيون ديجا اكثر واحده بوبولير. لي ستاتستيك هذوما صعب شكونوا واضحين سيلون ستيك اوفرفلو على كي اخترناكم لي 5 لونغاج هذوما سيلون ستاتستيك دابري ستيك اوفرفلو كما قلنا. اوكي دونك كما قلنا اللونغاج الاولى هي جافا سكريبت. جافا سكريبت مهمه جدا دابري ستاتستيك ابديت ستيك اوفرفلو في 2018. دونك 65% من اليوزرز غادي يستخدموا لونغاج جافا سكريبت. بالنسبه لجافا سكريبت تلعب رول تري امبورطون سي ان رول ماجور في الديفلوبمون فرونت اند. حاجه اخرى فليكسيبل على الاخر باسكو هي كومباتيبل افيك تو لي تيب برينسيبال دو براوزر دو نافيغاتور. اوكي دونك زاد الجافا سكريبت سي ان لونغاج فرونت اند également on peut utiliser avec le serveur par exemple Node.js. بويسكو باش بارتيجو معاكم 5 لونغاج دي بروغراماسيون عندنا زاد باش بارتيجو معاكم 5 سيت باش تتعلموا فهم البروغراماسيون. لي 5 سيت هذوما بريسك تلقاو فيهم لي 5 لونغاج. الور باش يكون الفيديو فيه معناتها فاي فيان شويه هاكا كل لونغاج دي بروغراماسيون بارتيجو معاه ان سيت. نبداو بالسيت الاول اللي هي بلاتفورم اوبن كلاس روم. البلاتفورم هذه معروفه على الاخر اوبن تلقاو فيها معناتها دو كور غراتوي. كما قلت لكم بريسك اللونغاج كلهم باش نحكي عليهم في حلقه اليوم تلقاو موجودين معناتها على السيت هذايا. اوكي سي في باش نمشي هنايا باغ اكزومبل نحنا بدينا اول لونغاج اللي هي جافا سكريبت. اوكي هنا عندنا نلقاو دي ريزلتا معناتها طلعوا لنا concernant هنا écrivez du JavaScript pour le web, apprenez à coder avec JavaScript, apprenez à programmer avec JavaScript. Voilà. Du cours مثلا هنا نلقاو 15 heures هنا نلقاو 20 heures. يعطيك هنا زاد الديجري نتاع ديفيكولتي نتاعو معناتها سي افونسي والا لا. اوكي ونخليكم دونك الانترفال باش تزيدوا تتعمقوا في السيت اكثر. بالنسبة للغة الثانية هي البايثون أو الفيرسيون اللي هي en 1991. اللغه هذه مستعمله برشا في لي كالكول سيانتيفيك في الابرونتيساج اوتوماتيك في الانجينيوري. وبالنسبه للسيت تنجموا دونك تستعملوا باش تقراو على البيتون تستعملوا يوديمي موقع طياره تلقاو دو كور فري. تنجموا تلقاو زاد دو كور بايون فما دي كوبون يهبطوا دونك تنجموا تلقاو ميم دي كور دونك بايون ولكن ترافير دي كوبون هذا يعملوا ميم دي ريدكسيون توصل حتى 70 80 90%.
نعداو للونجاج عدد ثلاثة اللي هي جافا. جافا هي من اللونجاج دومينون au cours في آخر 20 عام. جافا orienté presque 99% très puissant, plus simple que C++, puisqu'il يستعمل la location. Tu peux l'exécuter sur n'importe quelle plateforme puisqu'il يستعمل JVM, Java Virtual Machine. السيت الثالث هو بلورال سايت. اوكي. بالنسبة للسيت هذا تلقاو دي كور بايون، سوا تلقاو دي كور زاد يهبطوا فيهم دي بروموسيون حتى 50% 80%. دونك سا ديبون، كل مريود ساعات يهبطوا كور هكا يعملوا فيه بروموسيون كبيرة. ديكو كما قلت لكم زاد تلقاو فيه بليزيور لونجاج. ان توكا نحنا حكينا على جافا، دونك باش نحط جافا ونشرشي على لي كور اللي تخص جافا. فوالا نلقاو 512 بور لو مومون. نلقاو كيما هنا اكزومبل بار اكزومبل تلقى فيه 14 كور 38 اور. هنا نلقاو جافا جو فاونديشن ديسكور 33 اور. ديزاين باترن، الكور سبرينغ، جافا يونت تيستينغ، جافا كودينغ براكتس. بيان سور تنجمو تستعملو الريتينغ. دونك سيلون الريتينغ زادا بوتيتر يعكس دونك الكاليتي نتاع الكور هذاك. بار اكزومبل كان نشوفو مثلا جيم ويلسون les fondamentaux de Java. Déjà, il a été créé en 2015 pour les débutants. Donc, il a presque 1415. Voilà, vote. Voilà, c'est tout pour ce suite. Ok. اللغة الرابعة هي لغة السي، لغة تلانزات في 1970. سي لونغ ماترنيل. اللغة دي كيف لوجو باش نديفلوبيو ابليكاسيون دي هوت بيرفورمانس تقعد سي اللونغاج لو بلو دونك بوبيلير. بالنسبة للسيت الرابع نبارتيجو معاكم كما قلت لكم طيارة باش تتعلموا به، هو developers.com. هذا هو السيت. Et voilà, on accède vers developers.com. developers.com. Ok, c'est bon. Plateforme كبيرة على الآخر. كالعادة on rappelle presque la plupart des langages نلقاهم هنا. On trouve un forum زاد هنا خاص pour les développeurs. S'il y a des soucis par exemple ينجموا يبوستيو يحطوه هنا. Bien sûr نلقاو زاد des experts ils répondent pour ce donc question là. كيف ما قلت لكم plusieurs sujets نلقاهم هنا معناتها. بالنسبة للزونجلات اللي نشوفوهم هنا دونك فوالا نلقاو جافا دوت نت. هنا بالنسبة لجافا ميم نلقاو دي فريم ورك كوم سبرينغ، نلقاو اندرويد لي دوت نت زاد كما تشوفوا ميم لازور هنا. بالنسبة للبروغراماسيون في لونجلات هذي نلقاو سي بلس بلس، الكوتلين، باسكال، بايثون. فوالا نحنا ديجا حكينا على سي. اوكي اون بي لاكسيدي فيغ لونغاج سي. نختم باخر لغه الحلقه اليوم، اللغه الخامسه اللي هي البي اتش بي. لغه مستعمله برشا في الديفلوبمون ويب، دي سيت ويب، ميم اون بو يوتيليزي افيك الووردبريس سي ام اس. لغه يحبوها برشا في الديفلوبمون خاصه دي سيت ويب كما قلت. ونلقاو دي فريم ورك تري ايفولوي كما لي سيمفوني تاع واصلين بريسك الفيرسيون 5. Cinquième site sur le W3 School. هذه هي البلاتفورم كما تشوفوا في الانجلي تاع اليسار في السايد بار. on trouve le JavaScript, jQuery, React, AngularJS et même pour le PHP déjà le cinquième langage اللي اخترناه لكم. ok, on trouve tout un tutoriel sur le PHP. des quiz
هنا l'installation de PHP. On trouve ici donc les syntaxes, commandes, variables, echo, print, data, type strings, number constant, l'opérateur, pour faire des conditions telles que if, else, if, les switch, loops, des fonctions de RSA, etc. Ok, voilà, donc les 5 langages de programmation, Inch'Allah, je suis très demandés sur le marché en 2020. Le premier c'est le JavaScript, le deuxième c'est le Python, le troisième c'était Java, les quatrièmes c'est et les cinquièmes c'est les PHP. Donc j'espère استفدتوا حقا من الفيديو اليوم. N'hésitez pas si عندكم un autre avis selon les langages أخرى, peut-être même sur l'ordre des langages qu'on a partagé avec vous. معناتها si تشوف اللانجاج هذيا هي peut-être مش تتفوق على اللونجاج هذه ب par exemple ou bien لونجاج سي. دونك حطوا لنا في كومنتير، حطوا لنا على شنو باش تخدموا وتركزوا. فوالا دونك فينالمون ما تنساش لايك سبسكرايب بارتاجي الفيديو. الشين قدامكم توا سامبل بالكورسور، سي سامبل على الاخر تنزل سبسكرايب هنا فوالا في البوتون هذايا فيها شيء، ومن بعد باش يطلع لك ناقوس هنايا. Donc bien sûr تكون كونيكتي اون جيميل جو با كونيكتي باسكو اذا مش نطلع في كونيكتي في جيميل نتاعك مش تقول لي كرك ما تنجمش تكون تعمل سبسكرايب في الشين نتاعك. سي بور سيلا اوكي دونك تو فا كليكي سبسكرايب هنا ومن بعد تكتيفي هيك النقوس. اوكي ان شاء الله ملتقانا حلقه قادمه. باي باي.